السلام عليكم. اليوم عاوتاني غنشوفو هاد ال catégorie كبيرة ولا ال catégorie، نقولو ال catégorie الثالثة ولا الرابعة. هادي تكون ال catégorie الثالثة هي الكبيرة. هنا الوزن تقريبا 60 70 كيلو حتى 80. تحاولوا يكونوا homogènes حتى في العمر ديالهم هذا تقريبا 11 شهر، اذا ما كملوش العام تقريبا شهر 4 شهر 5 غيكملوا العام. اش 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 تبارك الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شوفوا هذا الخير تبارك الله، هذا الموسم 2024 حولي سردي تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. كما شفتوا هادو راه déjà دازو في ال bain ديال التدواج ديال les parasites، دار لهم les traitements ديالهم. كما كتشوفوا الزرقيه راه دايزين في الحديدة الزرقاء في رجليهم على ود ديال التفرقيش. الا كان شي واحد مريض رجلو هذا يجيب الله الشفاء. وهادشي اللي كاين، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الاشتراك ويوصلكم لكم كل جديد ان شاء الله. ألف.